الجيوش وبنرد السبايا ما حمل النجوم وحقبة مفصلية، وانت ذكرتناهم يا فريد السجايا يا حفيد الشيوخ الشمال. يا مرحبا ومسهلا، حياكم الله متابعينا في قناة فيافي. اليوم نسعد ونكون في ضيافة محمد بن ناصر العتيبي الحاصل على المركز الأول في شلفة ولي العهد، كذلك صاحب المشاركة الجميلة والراقية حقيقة بكل ما تعنيه الكلمة. أسعدنا كإعلاميين نتابع هذا الموروث، كذلك أسعد جميع ملاك الإبل ومحبي هذا الموروث في الجزيرة العربية. يا مرحبا والله مسهلا يا ابو ناصر. هلا بك اخوي سعد، الله يحييك في محلك. الله يبقيك. اول شيء اشكرك انا شخصيا على قبولك اللقاء وبيض الله وجهك، وحنا نعتبر السبق اليوم ان نسوي اول لقاء معك بعد هالنتيجه النهائيه للمهرجان. اقول الله يحييك في محلك. الله يبقيك. وانت غال عندنا طال عمرك، ويوم طلبت اللقاء يقول لك خير الكلام ما قل ودل وزبته هرج نيشان. يا سلام. مرنت غالا عندنا طال عمرك، ومنصتك لها وزنها في وطنك ولك حق علينا. بيض الله وجهك والله يا ابو ناصر. ابو ناصر، تفاجأت في النتيجة؟ اي نعم. نحمد الله. الأخيرة أنا أقصد النهائية. والله يا أخوك احنا قبلنا بالنتيجة الأولى. نعم. والنتيجة الثانية اللي حصلت تفاجأنا فيها، وفي نفس الوقت ما أنا مستغربينها. نحمد الله ونشكره، ما أنا مستغربين. تشوف أن النادي وما قاموا به يعتبر يعني خطوة جميلة وخطوة شفافية عالية في هالموروث وفي هالعمل الطيب. والله شوف النادي ترى من مجتهد منذ تأسيس النادي بقيادة الشيخ فهد بن حثلين ومنسبين النادي، فهم مجتهدين وكل سنة يتطورون، وكل سنة طال عمرك يحرصون على النزاهة، ونحمد الله ونشكره. هذه نتائجها ونحمد الله ونشكره على فضله. طيب أبو ناصر، أنا يعني تعودنا منك التصاريح الإيجابية والجميلة، وشفنا لك تصريح قبل يومين تقريبا عن موضوع النتيجة. أبغى منك اليوم رسالة لملاك الإبل والمشاركات القادمة. والله أنا أخوك الفوز فوز أهل الإبل كلهم. الفوز اللي حصل الأخير هذا فوز لأهل الإبل كلهم، ما هو فوز لمحمد السلطة بس. ورسالتي طال عمرك أقول يبشرون بالخير. الموروث والنادي منذ تأسيسه يحاول أنه كل نسخة يكون أفضل من اللي قبله. نعم. والنسخة القادمة بتكون بإذن الله مشجعة لجميع رجال الأعمال وجميع ملاك الإبل اللي يدور النواميس واللي يدور الاستثمار. النسخة القادمة بتكون نسخة استثنائية، كل اللي بياخذ حقه طال عمرك وافي، واللي بيخالف النظام ما راح يامن. حتى لو أخذها في وقتها فما راح يامن طال عمرك، راح يسترد الحق لأهله. نعم. في وقت إن شاء الله ما هو طويل. نعم. طيب كلمة أخيرة تقولها للمتابعين قناة فيافي، خصوصا أنهم من محب الموروث الشعبي ومحب الإبل خصوصا. أقول الله يوفقكم، أنتم أخوكم، أنتم المشجع والداعم لملاك الإبل كإعلاميين، وفي مجالكم وفي شفافيتكم وفي حبكم الموروثكم، ونقول الله يوفقكم وفالكم التوفيق إن شاء الله. شكرا لك يا أبو ناصر، وشكرا لكم متابعينا الكرام. ومن أراد أن حقيقة أن يتابع ما وصلوا له ملاك الإبل وكذلك محبي هذا الموروث من رقي في الأخلاق ومن برضو تنافس جميل، يتابع محمد بن ناصر السلطة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.